अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमामी अहबाब मोहब्बत, अकीदत, ज़ौक़ और शौक़ के साथ दुरूद पाक नज़राना पेश कीजिए। सल्लल्लाहु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। सल्लल्लाहु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व सहाबिका या सय्यिदी या खातमुन नबिय्यीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي ولا
ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما والضحى والليل إذا سجى ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ووجدك اليتيم فلا
وأما